النهاردة هنحل مع بعض المسألة دي. عايز يعرف ايه هو الاوتبوت بتاعة الكود ده. فاحنا عايزين نفكر مع بعض اول قبل ما نعمل الرن ونقرا سطر سطر. طيب هنا بيقول لك ايه؟ هنا بيقول لي دي فور لوب اللي بتستخدم عشان التكرار، هتمشي على عناصر الليست دي. بيقول لي فور اكس، الاكس دوت الايتريتور بتاعنا اللي هيمشي على عناصر الليست دي. إيه بيقول لي فور اكس ان واحد وتلاتة واربعة وستة وتسعة وعشرة، دي عناصر الليست بتاعتي. ماشي. وبعد كده دخل جوه الفور لوب دي، قال لي ايه؟ اداني كونديشن. قال لي اف الاكس باقي اسم التو لا تساوي زيرو كونتينيو else برنت الاكس. طيب يعني ايه اكس باقي اسم التو لا تساوي زيرو؟ احنا قلنا ده ان ده شرط العدد الفردي، الاود نمبرز. اكس يعني مثلا لو اكس عندي ب10 باقي اسم التو، لو احنا قسمناه على تو المفروض ان هتساوي 5 وباقي اسمها زيرو. طيب لو عدد بقى فردي 9، لو قسمناه على 2 المفروض هيدينا كام؟ هيدينا 4.5. العدد الصحيح بتاعنا 4، في بقى اسمه يعني 4 4 8، في بقى اسمه 1، يعني باقي اسم بتاعنا ما بيساويش زيرو. فكده odd numbers، يبقى الشرط ده اللي بيحقق ال odd numbers الأعداد الفردية. طيب هنعمل ايه؟ هنكونتينيو. يعني ايه كونتينيو؟ يعني سيب الايتم ده وادخل على الايتم اللي بعده. كونتينيو دي معناها انا مش عايزه الايتم ده معايا، ادخل بقى على الايتم اللي بعده في الليسته. طيب تعالى نمسك ليست 1 ايتم. اول حاجه بيقول لي اف الواحد بقى اسم التو لا تساوي الزيرو. طيب واحد بقى اسم التو فعلا ما بتساويش الزيرو. كونتينيو، سيب العنصر ده وادخل على اللي بعده. بقى كده هنطلع تاني ونروح عند التلاتة. تلاتة بقى اسم التو لا تساوي الزيرو. ترو. ايوه لان تلاتة بقى لو قسمناها على اتنين هيبقى اسمه واحد. كونتينيو، سيب الايتم ده وروح على اللي بعده. هندخل على فور. أربعة بقى اسم اتنين لا تساوي الزيرو. فولس. مادام فولس كأننا مش شايفين كونتينيو دي، وندخل على ايه؟ هندخل على الإلس. بيقول لي برنت الإكس، معنى كده ان احنا هنبرنت الفور. طيب بعد كده دخلنا على الستة. الستة بقى اسم اتنين لا تساوي الزيرو. فولس لأنه هو عدد زوجي. هنسيب الإف ونخش على الإلس. اطبع لي الإكس، يعني كده هنطبع ستة. ندخل على التسعة. تسعة دي odd number، معنى كده ان هو يدخل في الاف ويحققها، يبقى continue. سيب الايتم ده وادخل على اللي بعده. يبقى ندخل على 10. العشرة ده even number، يبقى مش هنخش في الاف، هندخل على الالس على طول ونبرنت الاكس، يبقى هتطلع لي 10. طيب لو احنا رنناها طلعت لي كام؟ طلعت لي 4 و6 و10، طلعت لي 4 و6 و10. يعني تمام تمام. ده مثال تاني على البريك بقى. بيقول لي فور اكس ان نفس الليست 1 3 4 و6 و9 و10. اعمل لي ايه؟ شوف الكونديشن ده. لو ترو تعمل بريك. يعني ايه بريك؟ يعني واخرج خالص، خلاص ما عادش تكمل اي سطر بعده. لو قلنا الاكس بواحد، واحد بقى اسم التو ايكوال زيرو. فولس. مادام فولس يبقى مش هندخل هنا، هنطبع الاكس. معنى كده ان معانا اول طباعة اللي هي واحد. ماشي. رحنا وخلاص لفينا ونروح على التلاتة. التلاتة بقى اسم اتنين ايكوال زيرو. فولس لانها باقي الاسم بتاعتها بواحد. مش هندخل هنا، هندخل على إلس على طول. يبقى معانا تلاتة، هنطبع تلاتة. طيب ندخل على الأربعة. الأربعة بقى اسم اتنين ايكوال زيرو. ترو. بدل ترو هندخل على البريك. بريك بتقول لي ايه؟ خلاص وقف واخرج من اللوبة. يبقى معادش هنطبع حاجة تانية خالص. لو جينا رنينا بقى طبع لي 1 و3. كده يبقى عرفنا الفرق ما بين continue وبريك، وخدنا مسألة عليها.